عزيزيني وعزيزاتي، معاكم عقارينو، والنهاردة هنتكلم عن موضوع جديد خالص وموضوع شيق جدا، وهي الشقة اللي بتتباع مرتين وثلاثة. تلاقي نفسك بتدفع مقدم شقة وتكتشف ان مش حضرتك بس اللي بتدفع، ده في اتنين وتلاتة واربعة غيرك دافعين نفس المقدم. وتلاقي اللي بيجهز الفرش، واللي تلاقي اللي جاي مبسوط وماسك العقد وفرحان، وفي الاخر اللي بيحصل تكتشف ان الشقه متباعه مرتين ثلاثه. تيجي تتكلم وتطلب حقك يقولك ده غلط بسيط في الورق. غلط بسيط في الورق؟ ده فيلم هندي ده ولا ايه؟ وفي الاخر الموضوع بينتهي على ايه؟ تلاقي الاتنين ماسكين نفس العقد، والموضوع في الاخر بينتهي ان هما الاتنين بيمسكوا في بعض في مدخل العماره. معاكم عقارينو، وهنتكلم في الحلقات الجايه عن كشف المستور وكشف الحقائق اللي لسه ما اتكشفتش. وعلى راي الفنان عادل امام، انتوا عايزين نلبس توب العفه؟ اعمل انا ايه كمشتري غير ان انا امسك العصايه من النص؟ دي مشكله كبيره في السوق وملهاش اي حل غير الشفافيه والرقابه، عشان ما ينفعش نفس الشقه تتباع 3 مرات. اصلها مش عروسه هتتجوز 3 مرات. بلاش جو مسلسل زهره وازواجها الخمسه ده. معاكم عقارينو، واستنونا في حلقات تانية من كشف المستور. سلام عليكم.